السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نقدم معكم واحد كيك ساهل تيجي في ال goûter دغيا تيوجد. نبداو على بركة الله. عندي جوج بيضات، كاس ليمون عصير، جوج كيسان من الدقيق، كاس عنبة دائما، كاس زيت، نصف كاس سنيده. ما عمرتوش، ما بغيتهاش تجيني حلوة بزاف. نبداو على بركة الله. جوج بيضات، نوضع معاهم قبصه الملحة، نزيد سنيده، نضيف الزيت، عصير ليمون، ممكن ديري الحليب، اللبان اللي متوفر، ماشي بالضرورة الليمون. ندير معاهم بانيه وحده. نخلط الخليط ال mixeur، نضيف الدقيق في الكأس الأول ونشوف. نضيف الخمارات، جوج خمارات من وزن 7 غرام، معلقة صغيرة الخل، نضيف الدقيق شوية بشوية، صافي جوج كيسان هما هادوك. هنا المول درناه بالزبده ورشيتو بالزيت، بالدقيق عفوا، رشيتو بالدقيق. نخوي الخليط دروك، نحاول نهزو هكا الفوق. صافي انا ندخلها الفران. يلا غنشعلو دروكا فاش طيب نتلاقى معكم ان شاء الله. هنا دايرة واحد 2 دراهم ديال شوكولات وياغورت، ياغورت ديال درهم. والتزيين تيبقى على حسب الرغبة، كل واحد ممكن ديري confiture والكوك ولا انا فضلت ندير ليها الشوكولات هكا. ندوبو حمام مريم ومن بعد نديرو على الكيكه. من بعد ما طابت الكيكه جاتي على هذا الشكل، وزوقتها طريفات من الجوزه والكركاع. نقطع لكم واحد الطريف تشوفوا كيف تيجي، راه تتجي زوينة غير جربوها، وبمقادير بسيطة موجودة في كل بيت. ها انتم البنات راه تتجي شي زوينة، تنتمنى تعجبكم وتنشكركم بزاف البنات والاخوات اللي مشاركين معايا في القناة على التشجيعات ديالكم. ما تنساونيش باللي لايك، هذا فضلا منكم وليس امر. وفي فرصة قادمة باذن الله تعالى.